2020 وشو مخبي الفلك أسرار وخفايا رح نظهرها من خلال توقعات تفصيلية لعالم الفلك أرام. بنبدأ بالحظوظ العامة ورح ننتقل لتوقعات تفصيلية بحسب يوم الميلاد لمواليد البرج والطالة. نبدأ مع أهم حدث فلكي بالعام الجديد، اقتران الكواكب الرئيسية بالبيت الفلكي الثاني في برج الجدي طوال أشهر العام. زحل والمشتري وكوكب بلوتو بحركات تقدم وتراجع عم يمنحوا تحولات هامة استثنائية بمصادر الدخل المادية والرغبة بتحقيق الاستقرار المالي والأمان من خلال موارد ثابتة رح تشكل هدف أساسي ضمن العام الجديد. كوكب المشتري طوال أشهر العام رح يقدم الحظوظ الكبرى لأحداث انقلابات هامة بالأوضاع المالية، بيمنح الكرم والسخاء والقدرة على تحمل المسؤوليات والالتزامات اللي رح يظهرها زحل بوجوده طوال أشهر العام في برج الجدي. بيظهر دروس جديدة مطلوب تعلمها اتجاه إدارة الأموال أو الشؤون الفردية الخاصة. كوكب بلوتو رح يظهر تركيز أكبر على تحقيق الغايات المادية واستخدام طرق وأساليب غير مسبوقة لتدعيم الميزانية. رح يحمل لبعض مواليد البرج، رح نذكرهم بشكل تفصيلي بتوقعات المواليد، ثراء مادي غير متوقع. رح يظهر انقلاب بأوضاعهم المستقبلية. كوكب نبتون عم يظهر عام 2020 تغيرات بالأوضاع العائلية، العلاقات الأسرية داخل السكن أو تغيرات بمكان السكن. شهر يناير ممكن يحمل نبتون بعض التحديات والمسؤوليات الجديدة اتجاه أحد أفراد العائلة أو تغيرات بمكان السكن. شهر مارس وأبريل اتصالات نبتون الإيجابية رح تظهر دعم إيجابي مادي من أحد أفراد العائلة أو الاستفادة من استثمار مالي عقاري أو أعمال بيتم إنجازها داخل مكان السكن. كوكب المفاجآت والتغيرات أورانوس طوال أشهر العام بالبيت الفلكي السابع في برج الثور بحركة تقدم وتراجع، بيظهر تحولات وتقلبات بالأوضاع الوظيفية اليومية، تطور بطبيعة العلاقة مع زملاء العمل، فرص لتحقيق مكاسب مالية غير متوقعة من أعمال تجارية. الحظوظ داعمة بالجزء الأول من العام الجديد لأحداث تحولات هامة ضمن منشآت العمل الخاصة. الجانب الصحي والنظام الغذائي بيشهد تقلبات، ممكن زيادة أو نقصان بالوزن وضمن فترات زمنية قصيرة. الأفضل ضمن العام الجديد الاهتمام أكثر بتنظيم الوجبات الغذائية ومراقبة التغيرات بالأوضاع الصحية. رح ننتقل أحبائي لنظهر توقعات تفصيلية أكثر دقة بحسب يوم الميلاد. شو رح تظهر اتصالات الكواكب الرئيسية، أحداث بالجوانب العاطفية أو المادية. بنبدأ بمواليد يومي 22 و 23 نوفمبر. تحولات هامة لها علاقة بالجانب العاطفي، خطوبة، زواج أو تدعيم العلاقة القائمة. تحولات إيجابية بالمظهر الخارجي وطريقة التعبير عن الذات. مكسب مالي من ميراث أو تعويض مالي. تقلبات بالعلاقة أو التواصل مع الأصدقاء وتوسع بدائرة المعارف القريبة من القلب. مواليد 24 و 25 نوفمبر. تحولات هامة على الصعيد العاطفي، ممكن بدء علاقة غير معلنة. بينصح الفلك مواليد هذه الفترة الحذر للتغيرات بالجانب الصحي، ممكن زيارة أماكن بعيدة عن المحيط المسكون. استفادة مالية من ميراث أو تعامل مالي له علاقة ببيع أو شراء أو إيجار عقار. ممكن هجرة وسفر وتغير بمكان الإقامة. مواليد 26 نوفمبر. ممكن تحول على الصعيد الشخصي والأفكار والمعتقدات أو تغير بأوضاع الأب أو الأم. الصحة بحاجة إلى انتباه أكثر ضمن العام الجديد. مواليد 27 و 28 نوفمبر. حظوظ كبرى وقدرة على جذب الإنجازات الهامة وتحقيق الأهداف والطموحات الشخصية بالأنشطة التعليمية أو إدارة الموارد المادية. تحولات غير متوقعة بالوضع المالي، ممكن انقلاب مفاجئ للأفضل يظهر بالجزء الأول من العام.
حظوظ داعمة وترقيات مهنية لمن يعمل بالأنشطة الطبية والمستشفيات أو ضمن مؤسسات حكومية لها علاقة بضبط الأمن أو جهاز الشرطة. فرصة أيضًا لمواليد هذه الفترة لبدء نشاط عاطفي غير معلن. الحظوظ متاحة لمواليد 28 نوفمبر للثراء المالي والاستفادة بالأعمال التجارية. مواليد 29 و30 نوفمبر الحظوظ داعمة بالجانب المالي، البحث عن مصادر دخل ثابتة ومستقلة، استفادة مادية من ميراث أو الاستفادة من استثمار عقاري، بيع أو شراء أو ميراث ممكن. تغيرات ممكن تظهر بمكان السكن، ممكن عودة لمكان المنشأ بعد فترة غياب وانقطاع. ممكن زيادة بالمصاريف المادية لتحقيق رغبات عاطفية غير معلنة، أو الانجرار لعادات صحية سلبية بسبب بعض التقلبات بالأوضاع العاطفية والنفسية، بشكل خاص من منتصف شهر أكتوبر حتى منتصف نوفمبر. مواليد 1 و2 ديسمبر عام 2020 بيظهر انشغال بأنشطة دراسية تدريبية، الانضمام لدورة لغة أو إنجاز دورة تدريبية. بعض التعطيلات الغير متوقعة ممكن تظهر خلال التنقل أو السفريات القصيرة، أو بعض العراقيل خلال إنجاز وتوقيع أوراق قانونية. بعض التقلبات بأوضاع أحد الأخوة أو الأصدقاء المقربين. الجانب الإيجابي استقرار بمصادر الدخل المالية وسهولة بتحقيق المكاسب المادية المتعلقة بالاستثمار العقاري. توسع بالأنشطة العاطفية الغير معلنة للسيدات من البرج مواليد 3 4 و5 ديسمبر. تحولات هامة ضمن العام الجديد على الصعيد العائلي، العلاقات الأسرية وعلاقة الأب بالأم. ممكن تظهر بعض التقلبات بهالجانب. تغيرات ممكن تظهر بمكان السكن أو طبيعة العلاقات العائلية مع المحيط القريب من الجوار. تفعيل علاقات كانت مغيبة بفترات سابقة ممكن عودة التواصل. أيضًا فرصة للعودة من سفر أو هجرة وتغير مكان السكن. الجانب العاطفي إيجابي، وممكن عودة علاقة من الماضي بعد انقطاع تواصل. أيضًا الجانب المالي بيشهد استقرار إيجابي وتوفر مصادر الدخل الأساسية طوال أشهر العام. مواليد 6 و7 من ديسمبر رح يظهر العام الجديد تحولات هامة على الصعيد العاطفي. بعض التقلبات ممكن تظهر بالعلاقة القائمة، ممكن خداع من أحد الشركاء أو ممكن إنهاء علاقة عالقة من فترات طويلة بدون حلول مستقبلية. تحولات هامة إيجابية بمصادر الدخل المالية من عمل روتيني يومي أو بدء نشاط تجاري خاص. الحظوظ داعمة للتوجه بهالجانب. تحولات هامة بالأوضاع العائلية أو مكان السكن. زيادة بالمصاريف المالية المتعلقة بأحد الأبناء، وزيادة أيضًا بالمصاريف المتعلقة بالأنشطة الترفيهية. ممكن زيادة بالوزن للسيدات بشكل خاص. مواليد 8 و9 و10 من ديسمبر تحولات هامة إيجابية على الصعيد المهني الوظيفي. ممكن بدء ممارسة نشاط يومي روتيني، التزام دراسي أو نشاط عمل. اهتمام ورعاية بأحد الأشخاص القريبين من القلب. تحولات هامة بالوضع الوظيفي المهني، ممكن البدء بمنشأة فردية اقتصادية. حظوظ داعمة لتحقيق مكاسب مالية غير متوقعة بأنشطة مالية تجارية. ترقية مهنية لمن يعمل بالمهن الاقتصادية أو ضمن أنشطة عمل سياسية. فرصة لبدء نشاط عاطفي غير معلن ضمن بيئة العمل أو تحول بطبيعة العلاقة مع أحد زملاء العمل. مواليد 11 و 12 ديسمبر عام 2020 بيحمل تحولات على صعيد الشراكات العاطفية والمالية. ممكن تقلبات ضمن العلاقة القائمة أو إنهاء علاقة غير قابلة للإصلاح. بينصح الفلك تجنب التسرع باتخاذ قرارات
بفرص شراكة أو زواج ممكن تظهر بفترة تراجع كوكب الزهرة في برج الجوزاء. بالجانب المالي، العام الجديد بيحمل تحولات هامة بمصادر الدخل المادية من أنشطة مهنية ممكن يتم القيام فيها داخل مكان السكن أو استفادة من مساعدة أحد أفراد العائلة. صحة الأب أو الأم بحاجة إلى رعاية وانتباه بين منتصف الشهر العاشر وبداية شهر نوفمبر 2020. مواليد 13 و 14 ديسمبر. عام 2020 بيظهر تحولات هامة على الصعيد العاطفي والسلوك النفسي. تعمق أكبر بالمشاعر والأفكار وردات فعل عاطفية غير اعتيادية ممكن تظهر خلال التعاملات اليومية. فرصة للتواجد ضمن علاقة عاطفية غير معلنة أو إنهاء علاقة من الماضي وبدء علاقة جديدة. تحولات بأوضاع الشريك العاطفي المالية، ممكن استفادة من مال، ميراث أو تعويض وظيفي. فرصة إيجابية للحصول على قرض مالي. وبعض التغييرات المفاجئة ممكن تظهر لمواليد 14 ديسمبر على الصعيد العائلي. مواليد 15 و 16 ديسمبر. تحولات إيجابية على صعيد الأفكار والمعتقدات الشخصية. انفتاح فكري من خلال السفر الروحي أو الجسدي والاطلاع على علوم ومعارف جديدة. الحظوظ داعمة للطلاب الأكاديميين لتحقيق تفوق دراسي. مواليد 16 ديسمبر. استفادة مادية من أنشطة مهنية مرتبطة بالسفر أو تعاملات مع مؤسسات قضائية. ترقية مهنية لمن يعمل بالأنشطة التعليمية الأكاديمية أو ضمن مؤسسات قضائية أو مؤسسات هجرة. ومصادر مالية ثابتة ومستقرة، وزيادة بالأنشطة الترفيهية اللي بيتم القيام فيها داخل السكن. تحول إيجابي بأوضاع أحد أفراد العائلة. مواليد 15 ديسمبر معرضين لتقلبات بالجانب الصحي. النظام الغذائي بحاجة إلى انتباه أكثر والانتظام بتناول الموجبات بشكل خاص آخر 3 أشهر من العام. بينصح بزيارة الطبيب عند ظهور أعراض غير اعتيادية. مواليد 17 و 18 ديسمبر. عام 2020 رح يظهر تحولات هامة على الصعيد المهني الوظيفي. ممكن تقلبات لأعمال مختلفة أو السعي للحصول على منصب إداري. حظوظ داعمة لمواليد 18 ديسمبر لترقية مالية أو إدارية وتحول إيجابي هام بمصادر الدخل المالية. حظوظ إيجابية داعمة لمن يعمل ضمن مؤسسات إعلامية أو من طبيعة عمله تتطلب إدارة أنشطة ومهام. الجانب العاطفي بيظهر فرص لعلاقة غرامية غير معلنة ضمن الشهر الثامن وشهر نوفمبر. تحول إيجابي بأوضاع السكن أو الاستفادة المالية من أحد أفراد العائلة. زيادة بالأنشطة والمهام المطلوب تقديمها اتجاه أحد أفراد العائلة. تقديم رعاية واهتمام عاطفي أو مادي. مواليد 19 و 20 ديسمبر. عام 2020 بيحمل توسع بالأنشطة الاجتماعية ودائرة المعارف والأصدقاء. ممكن التواجد ضمن أنشطة فنية أو ثقافية تتطلب تفاعل جماعي. حظوظ داعمة بالجانب العاطفي لتحقيق الأماني والرغبات المشتركة مع الأحباء بشكل خاص مواليد 19 ديسمبر. ممكن تطور علاقة صداقة ومعرفة سطحية لعلاقة عاطفية. حظوظ إيجابية لها علاقة بالأطفال، ممكن الاحتفال بمولود جديد أو إنجاز دراسي مرتبط بأحد الأبناء. الأوضاع المالية تظهر تحسن إيجابي مع زيادة بالمصاريف المرتبطة بالأنشطة الترفيهية. بينصح الفلك ضمن عام 2020 الحذر من الدخول بمواجهات مالية مع مؤسسات ضرائب معرضين لتحولات سلبية بهالجانب. مواليد 21 ديسمبر. عام 2020 بيحمل تحولات هامة على الصعيد النفسي والعلاقة مع الآخرين. ممكن ظروف عمل أو ظروف غير اعتيادية تظهر تغير بمكان السكن.
الجانب الصحي بحاجة إلى انتباه أكثر ضمن العام الجديد، بشكل خاص السيدات بينصح الفلك الانتباه للأمراض المرتبطة بالأعضاء التناسلية. الأفضل زيارة طبيب عند الشعور بأي أعراض غير اعتيادية. الحظوظ المالية إيجابية طوال أشهر العام. الشهر الثالث بيظهر فرص لتحقيق مكاسب مالية من ميراث أو تعويض من فترات عمل سابقة. الجانب العاطفي بيظهر بعض التقلبات ضمن العلاقات القائمة، ممكن إنهاء علاقة عالقة من الماضي. رح نختم توقعاتنا الفلكية بأهم الفترات الزمنية الإيجابية للاستفادة منها بتحولات هامة ضمن العام الجديد والسلبية لتجنبها. من 27 أذار مارس حتى 7 أبريل فترة حظوظ إيجابية لتطوير الأعمال المهنية الفردية وتحقيق مكاسب من أعمال تجارية بشكل خاص الأنشطة التجارية العقارية. من 20 حتى 25 أبريل الصحة بحاجة إلى انتباه، وبينصح الفلك الحذر من التسرع خلال التنقل والسفر أو من التعرض لمتاعب قانونية. من 27 أبريل حتى 10 ماي توسع بفرص الشراكات العاطفية أو المالية. من 10 حتى 23 ماي تحولات هامة على الصعيد المالي. من 26 يونيو حزيران حتى 10 يوليو تموز فترة حظوظ إيجابية لشراكات عاطفية ومالية. من 28 أغسطس آب حتى 12 سبتمبر تحولات هامة على الصعيد المهني الوظيفي، ممكن ترقيات معنوية أو مادية أيضا. فترة حظوظ إيجابية بالأنشطة اللي بتتطلب شهرة وتواصل مع جمهور. من 9 سبتمبر ل 14 نوفمبر فترة سلبية التأثير بالجانب العاطفي، ممكن تظهر تسرع باتخاذ قرارات عاطفية أو خصومات وصعوبات بإيصال المشاعر للأحباء. أيضا ممكن تظهر بعض الضغوطات لها علاقة بأوضاع أحد الأبناء. بالجانب المادي بينصح الفلك الحذر من التعرض لخسائر مالية لأسباب تتعلق بالحظ والتهور. هاي كانت أصدقاء الغاليين ختام توقعاتنا للعام الجديد. تمنياتي لإلكن بأيام كلها خير وسلام، بانتظار تفاعلكن ودعمكم الإيجابي للقناة.